الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع شكر النعم. إخوة الإيمان، فإن الفرد منا لو أحسن إليه أحد من العباد يقول له: إني عاجز عن الشكر، وإن لك علي لفضلا. وهذا مع عبد من العباد، وهذا يحصل على قلة وقد لا يتكرر. فكيف يكون موقفنا مع رب الأرباب الذي يقول: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال تعالى: وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. فالله سبحانه وتعالى يخبرنا أنه لا سبيل لعد وحصر نعمه. إذا كانت النعم علينا كثيرة، فكيف السبيل إلى حفظها؟ من سبل حفظ النعم أولا شكر النعم، والشكر يكون باللسان وبالجنان وبالأركان. أولا باللسان بقوله الحمد لله. إن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يرضى عن العبد يأكل الأكلة فيحمده عليها، ويشرب الشربة فيحمده عليها. وأما بالجنان فبإسناد النعمة إلى منعمها، وأما بالأركان والجوارح فبعبادة الله كما أمر واجتناب النواهي. فهذه هي السبل لحفظ النعم. ومن النعم علينا وأكبر النعم نعمة الإسلام. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فيمتن المولى سبحانه بإتمام النعمة علينا بإكمال هذا الدين. ومن النعم علينا نعمة الأمن من الخوف والإطعام من الجوع. فمن نظر إلى الأمم من حوله رأى كم من حروب دمرت، وكم من مجاعات أكلت وأبادت،
قال تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ومن النعم علينا نعمة اكتمال حواسنا من السمع والبصر والفؤاد. قال تعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. ومن النعم علينا سعة ذات اليد. فعن عبد الله بن محصن الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. رواه البخاري في الأدب المفرد. إخوة الإيمان، وما منا من أحد إلا وعنده قوت يومه وأسبوعه، بل قوت شهره. إخوة الإيمان، وإن ما يتسبب في كفران النعم عند كثير من الناس هو أنه ينظر إلى من هو فوقه. والنبي صلى الله عليه وسلم قد أرشدنا في هذا الباب، فقد روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. متفق عليه. فينبغي لنا أن ننظر في أمور ديننا إلى من هو أعلى منا، وأما في أمور دنيانا فننظر إلى من هو دوننا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، هناك مظاهر كفران النعمة. ومن مظاهر كفران النعمة من أنعم الله عليه بسيارة وهو يقود هذه السيارة بسرعة جنونية. ومن نعم الله علينا الجوالات واستخدامها لإيذاء الخلق، هذه من كفران النعم ومن مظاهر كفران النعم. ويظن الجاهل أن الله تعالى إذا أنعم عليه من نعمه فإن الله تعالى راض عنه، وليس كذلك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عقبة بن عامر رضي الله عنه: إذا رأيت الله يعطي العبد على معاصيه فإنما هو استدراج. ثم تلا قول الله عز وجل: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا،
اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.